السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة، وكما يقول لك مرحبا بكم معنا toujours، كاين جديد. اليوم جبنا لكم صالون سيزار، صالون سيزار اللي هو 7 places كما راكم تشوفوا فيه خاوتي. ال capitonnage تاعو يعني كما نقول لك ال tissu تاعو مخدوم بال solo solo. تفضلوا معنا تشوفوا les couleurs اللي فيه، يعني بزاف شابين. ما تحب تخدم les couleurs واحد اخرين خاوتنا، كاين انزو، انزو هذا ثاني بزاف شباب. ريحوا معنا، كاين هذايا ثاني السولو اللي هو خاوتنا. كيما وعدناكم حنا toujours كاين جديد، surtout في les salons. خاوتنا، جبنا لكم هذا صالون سيزار اللي راكم تشوفوا فيه. ال finition تاعو يعني ما شاء الله، حاجة كيما نقول لك القعدة تاعو vibrante، يعني confortable، مريح ما شاء الله. تفضلوا معايا خاوتي، عندك finition تاعو، capitonnage تاعو كاع ما شاء الله، يعني fini fini كيما يقول لك ما شاء الله في الشباب كاع. الخياطة تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني finition تاعو ما شاء الله. خاوتنا هادي la banquette تاع 3 places، les pieds تاعو في ال hêtre، ال socle تاعو كامل hêtre من تحت كيما راكم تشوفوا فيه، مرفوت شوية على القاعة. هادي banquette تاع 3 places و فيه ال reflet تاني. هادي banquette تاع 2 places خاوتنا، ال reflet تاعو يعني ما شاء الله كيما راك تشوف فيه لهنايا باج اللي بالك blanc. Capitonnage نقعدو toujours مع la finition خاوتنا، finition تاعو bien finie، الخياطة تاعو bien finie كيما راكم تشوفوا فيه، ال pieds تاعو في ال hêtre، finition ما نحكي لكمش، من الاحسن تجو تشوفوا بعينيكم خير. وكما قلنا لكم خاوتنا في les salons الوالا، bon هذايا ال une place تاعو، ال une place تاعو fini fini ما شاء الله، même القاعدة تاعو يعني ما شاء الله فيه à l'aise. ال capitonnage تاعو داخل fond تاعو خاوتنا toujours فيه ال reflet كيما راكم تشوفوا فيه، يعني ما شاء الله. واللي يسحق زعما كيما نقولوا حنا خاوتنا، اللي ما عندوش لي تساع زعما في دارو، يسحق زعما 5 places، اللي يسحق 5 places رانا متواجدين معاه، واللي يسحق زعما كيما نقولوا banquette و deux fauteuils رانا متواجدين معاه، اللي يسحق deux banquettes هذوما رانا متواجدين معاه، تسحق مخده نعطوا لكم مخده ماشي مشكل خاوتنا. وكيما نقول لك ربي يحفظكم وقعدوا معنا، نزيدو نبروبوزيو لكم بزاف صوالح اليوم. وخاوتي ديروا لنا، كثرونا ب les j'aime، les commentaires، بارطاجيو ال maximum، وربي يحفظكم وربي يخليكم لينا، يعطيكم الصحة، سلام.